السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة ان شاء الله هنعمل خلطة المحشي وازاي اقدر اخزنها في الفريزر، والرز يبقى معايا مفلفل بالشكل الجميل اللي انتوا شايفينه ده، ولا يعجن منك ولا يبوظ، وتاكلي اطعم واحلى محشي. شايفين مهما كان نوع المحشي سواء فلفل ورق عنب كرنب، هي نفس الخلطة دي انا بستخدمها. وشايفين ما شاء الله اللون وشكل الخلطة عامل ازاي، والطعم جميل جدا. هعلمك ازاي تعمليها بطريقة كويسة جدا، وكمان ازاي اشيلها في الفريزر وتوفر معايا وقت ومجهود. هنصلي على الرسول عليه الصلاة والسلام وهنبدأ بقى نشوف هنعملها ازاي. انا هعمل ان شاء الله كمية كبيرة. هجيب بصلتين كبار، البصلة حوالي وزنها حوالي نص كيلو، مثلا حوالي كيلو بصل. وعندي هنا بتاع ربع كيلو توم مقشر، او كمية حلوة كده راس كبيرة توم. التوم مع البصل بيدي نكهة حلوة جدا جدا لخلطة المحشي، وطبعا غير فوائده الصحية. ولو انت مش حابة التوم ممكن تستغني عنه. هبدأ هنا عندي في الكبة هضيف البصل مع التوم وهفرمهم كده فرمة وسط، مش ناعمة قوي. هبدأ اضيف المادة الدهنية. انا دايما في المحشي بحب قوي استخدم الدهن العجالي اللي انا سيحته معاكم في فيديو قبل كده. شايفين ما شاء الله جميل وطعمه حلو قوي ونكهته جميلة. وعندي هنا التوابل: فلفل اسود، كمون، كزبرة، بابريكا، كركم. كل ده بحب اضيفه على المحشي، واهم حاجة الفلفل الاسود، وكمان كده حبة شطة بتدي نكهة جميلة، وطبعا كمان معاهم الملح. واقلبهم تشويحة خفيفة على النار يا جماعة. احنا مش هنسبك قوي عشان يبقى طعم البصلة حلو. مجرد البصلة احس انها سخنت معايا كده، ابدأ عندي اضرب الطماطم. هضربها في الكبة، او لو حابة تقطع الطماطم قطع صغيرة بتكون اجمل في المحشي، وانزلها على الخلطة على طول واسيبها تتسبك. الكيلو بصل اللي انا عملته ده حوالي هنا 2 كيلو طماطم. هضربهم نص ضربة في الكبة وهنزل بيهم على البصل واسيبهم يتسبكوا مع بعض. اسيبهم يتسبكوا كويس جدا على النار لحد ما المية اللي فيها تجف. بعدين هبدأ اخد جزء وهشيله في حلة في التلاجة، والجزء المتبقي اللي انا هعمل بيه خلطة المحشي بتاعت النهاردة. انا مش من عشاق المحشي اوي، فمش بعمل خلطة محشي كتيرة. زي ما انتوا شايفين كده انا مسكت تقريبا اخدت نص الكمية. هشيلها في حلة في الفريزر لوقت ما استخدمها. ممكن استخدمها بكرة، ممكن استخدمها الاسبوع الجاي، ممكن استخدمها بعد شهر على حسب. ممكن استخدمها المحشي، ممكن استخدمها لخلطة خضار مثلا بسلة كوسة اي حاجة بتنفع برضو، بتكون طعمها جميل جدا. الجزء اللي انا مش محتاجاه ممكن اشيله في علبة بلاستيك كويسة، ممكن اشيله في حلة واغطيها كويس واشيلها في الفريزر يا دوب اطلعها تفك وتسخن واستخدمها على كده. طيب النهارده بقى المحشي بتاع النهارده، انا خلاص كده هغسل الرز وهضيفه على الخلطة دي. يا دوبك ياخد تقليبة واحدة على النار واطفي النار، واكون مجهزة عندي الخضرة شبت بقدونس وكزبرة خضرة، واقلبهم مع الرز وابدأ احشي بيهم المحشي. استخدمي الخلطة دي لحشو اي نوع محشي انت بتحبيه. انا هنا مثلا عملت عندي هنا دي كان كرنب مرة، وكان معاه ورق عنب وفلفل. وطبعا لما بتحبي تضيفي الشوربة يا دوبك انها بتغطي المحشي حبة خفيفة جدا، او حتى تكون اقل كمان من التغطية بتاعته. وخصوصا للكرنب مثلا او الفلفل، الحاجات اللي هي بتنزل ميات. انما ورق عنب لا، تبقى الشوربة مغطية ورق عنب عشان يستوي معانا بتسوية كويسة. وكده بعد ما استوى معايا ما شاء الله جميل جدا. اوريكم شكله.
شايفين الرز مفلفل ازاي وطعمه مستوي جدا ومش معجن. يا رب لو عجبكم الفيديو ما تنسوش الاشتراك في قناتي والشير واللايك لكل اللي بتحبوهم، ودمتم يا رب دايما بصحة وعافية. عاوزه اقول لكم ان الخلطه طعمها جميل جدا وطعم المحشي والريحه حلوه قوي. جربوها تدمنوها ومش هتجربوا طريقه تانية. اكيد استاهل لايك وشير. ورق العنب ده اتعمل في مرة تانية بالخلطة اللي كانت موجودة في الفريزر، نفس النتيجة ونفس الطعم، ووفرت وقت ومجهود. يا دوبك اني طلعت الخلطة من الفريزر، فكت او سخنتها على النار واستخدمتها، ضفت ليها الرز.